السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سهلة وبسيطة مكونة من 3 سطور لكن جميلة ومميزة في نفس الوقت لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي، وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول إعجابكم. زي ما احنا شايفين وحدتنا بتتكون من شكل سداسي وبتكون مكونة من 3 سطور. بشتغل السطرين اللي في الأول بلون وبشتغل السطر الثالث بلون مختلف. طبعا في تركيبة مفرشنا أو وحدتنا النهاردة احنا بنشتغل في سطر بيكون في منتصف المفرش، بيكون السطر الأخير بالنسبة طبعا للوحدة كله بيكون بنفس اللون. لكن في بعض الأماكن في المفرش ببتدي أشتغل يعني بصوا جانب 2 3 4 جوانب بلون مثلا وليكن اللون السيمون اللي أنا شغالة بيه، والجانبين الباقيين بشتغلهم باللون اللي أنا هبتدي أشتغل الصف اللي بعده بيه. يعني ببتدي أشكل الألوان بحيث إن هي تديني شكل 3D مميز باختلاف الألوان، مش الوحدة نفسها، لا اختلاف الألوان هو اللي بيديني الشكل الجمالي لمفرش النهاردة. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية بشتغل 12 غرزة عمود بلف. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام، بجيب الخيط عكس بعض بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية تكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى بسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي وواحدة واحدة خرج الخيط من على ايديا، واتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بصوا طرف خيط البداية بتحافظي عليه اقفلك الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ابتدي ارفعيه على ايديكي عشان تشتغل. قبل ما نشتغل علشان انا لو اشتغلت دلوقتي داخل الدائرة السحرية هتفك مني، لازم اقفلها. هسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة سلسلة. هنشتغل بغرزة العمود بلفة، اذا برتفع 3 سلاسل. السلسلة اللي انا قفلت بيها الدائرة السحرية بتقوم معايا بدور تاني، وهي بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى اللي انا بشتغلها. يعني ايه يا رندا؟ انا لو بشتغل بغرزة الحشو هتكون هي نفس الارتفاع لغرزة الحشو، تمام؟ يعني ما برتفعش سلاسل تانية عليها. بما اننا بنشتغل عمود بلفة يعني بقلنا من الثلاث سلاسل سلسلتين بكملهم عليها كده 1 2، يبقى كده عندي اول عمود مكون من 3 سلاسل. وهبتدي اروح اشتغل كمان 11 غرزة عمود بلفة. معايا على الابرة حلقة بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، بسحب الخيط وبخرج من حلقتين وارجع اسحب واخرج من حلقتين، كده 2 3 4 وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر كده خلاص. في اخر السطر بقى معايا 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 سلاسل ارتفاع. بسحب خيط البداية بقى في المنتصف او سنتر الدائرة، مركز الدائرة بيكون مغلق بالشكل ده. بروح لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة، بدخل وباخد معايا كمان خيط البداية على الإبرة وبسحب بغرزة منزلقة سليب ستيتش. فوق كل غرزة عمود بلفة بشتغل غرزة كلاستر مكونة من 5 عمود بلفة برتفع 1 2 3، وهعتبرهم أول ما عمود موجود معايا من الخمسة. ابتدي اشتغل غرزة الكلاستر، واحنا عارفين ان غرزة الكلاستر احنا لما بنشتغل الأعمدة ايا كان عددها داخل الغرزة، يعني ساعات غرزة الكلاستر تكون من عمودين 3 4 5 زي ما احنا حابين. بنشتغل العمود لغاية نص، يعني اخر حلقة من العمود ما بسحبهاش، بلف الخيط في نفس الفراغ بدخل هسحب الخيط وهخرج معاكي كده 3 حلقات. اسحبي من حلقتين بس وسيبي الحلقة الأخيرة. يبقى كده ده عندي عمود 2. هلف الخيط بدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، اسحب واخرج من حلقتين 1 2 واخلي الأخيرة رابع عمود 1 2 3 4 و5. كده معانا 5 حلقات على الإبرة، لأني أنا كده في بداية السطر ببتدي أسحب الخيط وأخرج من الخمسة وأخد سلسلتين توتشين، سلسلتين بعد كل غرزة. هلف الخيط. أنا هنا بقى معايا حلقة أساسية، لأن الحلقة الأساسية للعمود الأول هنا كانت هي نفس حلقة العمود الأول، تمام؟ بلف الخيط، أقصد يعني إن الحلقة الأساسية هي كانت حلقة العمود الأول يا بنات اللي عندي على الإبرة. بدخل فوق الفراغ التاني اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة 1 في نفس الفراغ 2 3 4 و5.
معاكي 6 حلقات على الابرة. اسحبي الخيط واخرجي منهم وخدي سلسلتين، 1 2. بكرر كمان غرزة على الغرزة اللي جاية، 1 2 3 4 و5. في نهاية الحلقات بيكون معاكي 6. بتسحبي الخيط وتخرجي منهم وتاخدي سلسلتين مسافة، وبتكرري فوق كل غرزة غرزة من الكلاستر مكونة من 5 عمود، وبعد كل غرزة باخد سلسلتين. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. وفي نهاية السطر بنقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها، وبعد كده ببتدي اسحب اللون الجديد. هجيب اللون الجديد بسيب منه مسافة والف حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. ببتدي اسحب الحلقة دي من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وبسحب الخيط ده بالشكل ده، وكل اطراف الخيوط بجيبها معايا في الخلف وابتدي اشتغل. مش بشتغل فوق غرز الكلاستر نهائي، بمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين وابتدي اشتغل ايه السطر الاخير بتاعي. السطر الاخير بشتغل وفي نفس الوقت ببتدي اشبك فيه الوحدات المقابلة ليه. بشتغل انا عندي هنا 12 فراغ بشتغله زاوية، بشتغل فيه 3 عمود سلسلة 3 عمود، وبعد كده باخد سلسلة مسافة واروح للفراغ رقم 2 بشتغل فيه مرة واحدة بس اللي هي بتكون 3 عمود بلفة. نرجع الفراغ اللي بعده بيكون زاوية مكونة من 3 عمود سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ، والفراغ اللي بعده 3 عمود بلفة بس. تمام. 1 2 3 سلسلة وهعتبرهم اول عمود. بنكمل كمان 2 3 دبل كروشيه كده. 1 2 3 سلسلة 1 تشين 3 دبل كروشيه في نفس المكان. 1 2 3 باخد سلسلة 1 تشين، بروح هنا اشتغل 3 دبل كروشيه 3 عمود بس في نفس الفراغ. 1 2 3 1 تشين سلسلة، يعني الزاوية اشتغلت فيها مرتين 3 عمود سلسلة في المنتصف 3 عمود ده في فراغ واحد. سلسلة مسافة في الفراغ اللي بعده كانوا 3 عمود بلفة بس وبعديهم سلسلة. هنا هشتغل زاوية يعني 3 عمود سلسلة 3 عمود 3 دبل 1 تشين 3 دبل كده. 1 2 3. طيب دلوقتي تعالوا احنا لو بنيجي نشبك بقى في الوحدات المقابلة لينا. انا كنت بشتغل 3 عمود سلسلة 3 عمود. في وقت التشبيك انا مش بشتغل السلسلة، بجيب بقى الوحدة التانية اهي من خلف من ظهر الوحدة مش من الوش. بش اهو الظهر اللي ببتدي اشبك من عنده. مش هاخد السلسلة من هنا. امال هتعملي ايه يا رندا؟ مكان السلسلة هدخل في الزاوية اللي في السداسي اللي خلفي تحت السلسلة، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره حلقتين، بسحب الخيط وبخرج منهم الاتنين. ادتني كده غرزة الحشو اللي شبكت بيها، ادتني حرف في كأني اشتغلت سلسلة. تمام. واروح للفراغ بتاعي تاني في نفس الزاوية اكمل كمان 3 عمود. 1 2 3 كده شبكنا زي ما احنا شايفين. طيب بردك كنت باخد سلسلة ما بين كل فراغ وفراغ اروح اشتغله. لا مش هاخد سلسلة، بدل ما هاخد السلسلة لا هرجعها تاني واروح للوحدة السداسية اللي خلفي. شايفين مكان السلسلة ده؟ هنزل من تحته اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو وادتني من فوق كأني اشتغلت السلسلة. واروح بقى للفراغ اللي جاي اللي هشتغل فيه 3 عمود بس، بشتغل فيه 3 عمود. 1 2 3. السلسلة يا بنات اللي بناخدها في الوحدة الأولى لا مش هاخدها، وهروح مباشرة خلفي في مكان السلسلة، بنزل من الخلف أسحب الخيط وأخرج وأشتغل غرزة حشو وأرجع تاني هنا أشتغل الزاوية بتاعتي. هبتدي أشتغل 3 عمود. 1 2 3. طيب هنا ده مكان الزاوية، بدل ما أخد سلسلة هنا وأرجع أشتغل ال3 عمود لا هروح للزاوية اللي عندي فيها اهي 3 عمود سلسلة 3 عمود، بنزل من تحت السلسلة اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين اللي على الابرة بغرزة حشو، وبعد كده ارجع تاني لنفس الزاوية بتاعتي اشتغل 3 عمود بلف. 1 2 3 زي ما احنا شايفين كده. طبعا بكون شبكت المنطقة دي، الخط ده اهو شبكت في الزاوية وشبكت مكان السلسلة، شبكت مكان السلسلة، شبكت في الزاوية اللي بعدها، يعني 1 2 3 4 أماكن ببتدي أشبك فيهم. طيب هنا لما نبتدي بقى نشبك في الجزئية دي، لو هشبك وحدة سداسية هنا هشبك في الزاوية
وهشبك في السلسلة دي وهشبك هنا في الزاوية دي والزاوية دي. طب انا هشبك في الاتنين ازاي يا رندا؟ من المكان اللي انا شبكته، شايفين هنزل من تحت هنا، هسحب الخيط وهخرج تاني اشبك طبعا بغرزة حشو. يعني هنزل من المكان ده اهو كده، اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة الحشو بتاعتي. يعني انا ولا بدخل في الزاوية دي ولا بدخل في الزاوية دي، انا بدخل في المكان ده وارجع اشبك هنا وهنا وهنا وهكذا. طبعا الاماكن اللي بتكون مشتركة ما بين زاويتين بنزل من تحت اللي انا المكان اللي اشتغلته، سواء اشتغلت بقى ما بين وحدتين او 3 او اكثر. بكمل بقى وحدتي بنفس الطريقة. بسم الله. هنا انا لو عندي وحدات مقابلة ليا الناحية التانية هبتدي اشبك فيه، ما عنديش يبقى باخد السلسلة وابتدي ادخل هنا، بشتغل في الفراغ اللي بعده 3 عمود بلفة بس، 1 2 3 وسلسلة. هنا زاوية فيها 3 عمود، سلسلة 3 عمود، وبعد كده هنا سلسلة، وبعد كده 3 عمود بس، سلسلة زاوية سلسلة 3 عمود، سلسلة زاوية سلسلة 3 عمود، لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية السطر. بنفس الطريقة هكمل وارجع لكم نشوف وحدتنا مع بعض في النهاية. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين في نهاية السطر، ببتدي اروح لثالث سلسلة ارتفاع او اول عمود اشتغلته مباشرة، بيكون الشكل كده افضل، واقفل بغرزة منزلق سليب ستيتش الشكل ده زي ما احنا شايفين. هسحب الخيط وهخرج، بسيب 10-15 سنتي. في النهاية تسمح لي طبعا ان انا بإبرة التنظيف الضم الخيط، وفي خلف الشغل ابتدي انضف كل الخيوط دي. بكده بكون وصلت لنهاية فيديو النهاردة او نهاية فكرة النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسامر، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.